Donc voilà, ma bridge insigne m'a تواحد d'abord et je suis très bien comme ça. La famille, bien ou bien, on se retrouve pour un nouvel épisode, mais chez la nouvelle série, parce que ça fait un moment qu'il dure déjà de la série. Mais on se retrouve pour l'épisode 6 il m'a نكذب. أول حاجة قبل ما نبدا نخربق عليكم الهضرة نكتع عليكم الهضرة. أول حاجة غادي نديرو مع حد المعدة en plus de ça مازال خويا غادي نتابعو نشوفو هاد لاصاج هادي فين وصلت après 2 semaines de sèche. كنا درنا التوب ديبار à 105 شي لعيبة. On est دابا à 102 الله أكبر 102.3 wesh 3 كيلو في جوج سيمانات حسيت بها باسكو ميم في الكور ديالي بدات تبان داكور بديت نطراسا ان بو ميو مي بون هادشي كامل ما تخافوش في لا فان د لا سيش غنوريكم الريزولت جمعت حوايجي اون ان بتي ترينينغ اليوم دونك انا جوجي نتلاقاو منين نوصل غادي نقضي فيت واحد الغلط قبل ما ندخل لاصال غادي ندوزو عند سعد نشوفو معاه شي لعيبات ما تكونش فيه tout ce qui est calories زايدين sur plus ou rien du tout. Quand tu prends 100 grammes de poudre كتعطيك بحال دابا هنايا en termes de protéines 38% de protéines et en termes de carbohydrates 48%. Ce qui fait ما عمرك ما كتشحم. بالنسبة ديال لو سكر ديالو 1,6 100 غرام. كي في سي ان غينر اللي يقدر ياخذ واحد ديجا هاز لو بوا يخدم ليه نورمال مزيان. انا بو موا غيبقى احسن جيمر سي لو بلو كلين اللي كاين في الماتش كيعطي نتيجه واعره et tu as des BCA qui sont ajoutés quand tu vois 20 grammes de BCA c'est pas des BCA qui rentrent la composition de la protéine mais c'est des BCA free from c'est-à-dire مضافه زايده وهذا 10 غرام de créatine les ingrédients ديالو كاملين نقيين بزاف 4 كيلو 5 كيدير 950 900 درهم 4 كيلو 5 دوز به كاين هذا وكاين اللي عجبتني عاوتاني كاين فيغان لا فيغان سي النيش ديال لي كليون كاينين شوف انا ما بغيت لا حليب لا والو سورتو بور لي فام سا مارش ايبر بيان لا مزيان حتى مطلوب عندي في انستغرام بزاف كيسولوني واش كاين اون بروتين tu es à 72% de protéines 100 غرام تعطيك 72 غرام de protéines ما فيهاش كاع جلوتين ما فيهاش تو سكي لاكتوز ني ريان جلوتين فري سون لاكتوز مزيان زايدين فيها دي زونجيم ديجيستيف كوم سا تتعمل بها وهاد الديات هذا البروتين pour les gens اللي كيكون عندهم une balance ديال لو ريجيم ils veulent en même temps perdre du gras en même temps construire du muscle tu vois عندك فيها لا كارنيتين et la d'accord des brûlures voilà c'est des métabolisme exactement كيعاونوك باش كيطلعوا الميتابوليزم et en même temps low fat low carb quand tu vois de la protéine tu as 72% de protéines 70% de protéines بالنسبه ديال le sucre tu es à 9 grammes de sucre 100 grammes et tu es à 2 grammes, 6 grammes de 6 grammes 8 de pâte, 1000 grammes. Mais quand tu prends un scoop, tu as 3 grammes de pâte et 4 grammes de sucre. Le prix diallo il est à 700 dirhams, 2 kg 3. En fait, l'idée c'est très simple. Les gens qui sont confondus mais bien produits qui font des douanes normales un produit de contrebande. Un produit de contrebande, je dis pas qu'il est forcément très ou généralement moi je compte faire une traçabilité. يقدر يكون مزور يقدر يكون مخلط يقدر يكون نضاد ديالو معوده بزاف د الحوايج. دونك شنو لقينا مع لي فابريكون لقينا حل ساهل انك غادي دير دي ستيكرز كيجي منسق مع عند الفابريكون بان هذا البرودوي راه داخل دو مانيير ليغال دي دواني المغرب بحال دابا في هاد لي مارك اذا ما لقيتيش هاد الستيكرز بحال هكذا فعند اي ريفوندور ماشي غير عند مي بروتين اي واحد كتلقى ريفوندور ديال لي كومبليمون اليمونتير اكزيجي عليه لو ستيكر تكون ديال بحال دابا بيست بي سي ا اكستانت كيرس ريبير مودرن امينو هادو هما اللي بدينا بهم الاولين ولكن هاد لا بوليتيك غادي تكون على كاع لي برودوي كاملين ان شاء الله اللي كنمثلوا حنايا واللي كنريبريزونطيو باش واحد يديفيرونسي بين السيرتيفيكات ماشي دو بلوس كتاخذ برودوي كي كاليتاتيف ما عندناش تخاف ما عندك تقول لك بزاف الناس اي واحد يقدر يزور هذا الا زور ديك الساعه هو يتحمل واحد المسؤوليه كبيره بانه بحال تيقول انه هو لامبورطاتور الوغ كو هادي تسمى يوزاج دو فوس في القانون يتعاقب عليها جال بصح ماشي الا باع كونتربوند راه بحال هذه سنه غير نافور جونغ كو هو كيقول لك انا هذا البرودوي انه جاي بانه مانيير ليغال الوغ كو il l'est pas. Voilà, donc mes protéines nutrition officiel importeur ديال كوبرا لابس لي سوبليمون في المغرب. C'est-à-dire que ما لقيتش هذاك الستيكر tout ce qui est produit كوبرا لابس كامل شاكا وريبر ولا لوكا c'est-à-dire que c'est un produit qui n'est pas rentré de manière officielle. Sauf. Alors,
بور لا كازين قال لي الساعه تجرب هذه على حسابي باسكو كانت عندي اون كازين مي كانت دير لي واحد شويه ديال الحبوب. قال لي خذ هذه ديال ريفليكس، قال لي على حسابي هو جربها ما عطات والو. دونك خديت هذه كو شوكولا، خديت ديال 900 غرام دايره 380 درهم 380 درهم. افيك سا عاوتاني جي بري بو مو احسن بي سي ا هما لي مودرن بي سي ا. قال لي جرب هاد لا روم بيري بيرست، جو سي ميم باسكو سا فو دير ما عرفتوش شنو كيعني. المهم غادي نجربو 400 درهم 8.1.1. بسم الله. امينو لي زاسيد اميني، لي زاسيد اميني هادو غادي نبدا ناخذهم شاك غوبا. فوق ما غناكل فوق في الفطور زعما وفي الغداء وفي العشاء غادي ناخذ نص سكوب ولا حتى سكوب كاع. مزيان لي زاسيد اميني باش غادي يخليو الجسم ديالي يستافد من ديك الماكله اللي غادي نعطيه. افيك سا ان بتي شيكور اي بيان سور قال لي هادي على حسابو. اي انا قلبت على لا ميكروويف، احسن لا واي اللي كاينه في المارشي اكطويلمون. هي شويه قاصحه 950 درهم مي باسكو سي لا كاليتي. بغيتي شي حاجه مزيانه خاصها فلوس، ماشي ما فيهاش الضحك. اي لي البورسونتاج ديالها عندك بور 100 غرام عندك 85 غرام ديال البروتين. كيف قلت لكم انا جادور هاد لا غاما ديال ريفلكس، عندهم شي حاجه بزاف. دونك فوالا هادشي اللي غادي ناخذ انا باش نكمل واحد جوج سيمانات ولا ثلاثه ديال لاصيش، وعاد ديك الساعه ناتاكي لا بريز دو مارس. دونك دابا وصلنا لاصال غادي نضربو ان بتي جو بونس دابا شي اللي كيدوي معايا وي ça marche. دونك غادي نمشي لاصال. بروغرام عندي واجد، غادي نمشيو سور اون بتيت سيونس. غادي نبدا اول حاجه ديما عزيز عليا نبدا ملي كيكون عندي في البروغرام لي زابدو تنديرهم نهار لا داكور. تا هو سي موسكل، تا هو خصو الراحه باش هو يديفلوبا. دونك اليوم عندي لي زابدو غادي نمشي على ان بتي سيركوي. غادي نخدم هاد التيب سيركوي علاش؟ باش نخلي الريتم كاردياك ديالي طالع يجي يكون عاق اون سيش. هذا هو المهم، الواحد يخلي ديما قلبه كيضرب، الريتم كاردياك ديالك باش تعرق مزيان، باش تسخن تو سامبلومون. ديك الساعه tu brûles des calories. نشرح لكم لو سيركوي. غادي نمشيو بعدا سير دو كرانش نبغي نخدمو سور البالون تنحس مزيان بالفوق ديال لي زابطو تنكونتراكتيهم احسن. ثاني حاجه انا غادي ندير الغولفي ديال لي جون باش نخدم لتحت لي زابطو. غادي نجي لهنا غناخذ هاد لي دو لي ديسك علاش؟ باش نخدم لي زوبليك. ثاني حاجه غادي ندير بوزيسيون ديال الابدو بحال غادي نخدم الكرانش سوف كي غادي نجيب لالتير غنجيب ديسك باردون من اليمين لليسار باش نخدم لي زابدو او ميم طون نخدم الجناب ديالهم. هي غادي نساليو بيان سور بالكيناج. هنا غادي نمشيو على هادشي كامل، غادي نمشيو على واحد 30 ريبيتيسيون في كل اكزرسيس. 30 ريبيتيسيون غادي تسالي بالكيناج بواحد دقيقه ونص. لونسيو المكانه هادي بور لي كالوري هادي باش نشدو بها الوقت اون اتاك لانسونس ديالنا. غادي ندير لكم بتي مونتاج ميوزيك داكشي علاش غادي وريتكم الترتيب ديال ليكزرسيس، عطيتكم لو نومبر دو ريبيتيسيون، ما غاديش نقدر نشرح لكم باش نبقى فوكس على لاسونس ديالي وندير لكم مونتاج كيف قلت لكم اون ميوزيك. Take me now, she said, I wanna feel no pain. Just pin me down, she said, I wanna misbehave. She looks me dead in the eyes, she's staring straight through my soul. Yeah, she says she wants something new, she's sick of everything old. Stay for a minute, play with my limits, drink till we're sinning, baby I'm ready. She said stay for a minute, play with my limits, drink till we're sinning, baby I'm ready to go. اوكي دونك هاد السيركوي اللي شفتوه غادي نمشيو عليه 4 المرات. غادي نديرو 4 سيري 5 لي زيكزارسيس كل سيري عاد تاخد طون دو ريكوبيراسيون. طون دو ريكوبيراسيون تناخد 30 ثانيه 30 سكوند با بلوس. تفوت 30 سكوند وديك الساعه نعاود لا سيري، تفوت 30 سكوند ونعاود لا سيري 4 فوا. ردوا عليا من بعد واحد اون دوميير ديال لي زابدو. غادي ندوزو للبروغرام ديال الظهر. غادي نمشي سيغ ما نخدمش اون بيسات. نورمالمون عندي بزاف ديال البروغرام، كاين بروغرام تخدم اون بيسات، كاين تخدم اون سوبر سيت، مي اليوم غادي نخدم كو لو دو وغادي نعطي كل اكسرسيس نعطيه وقتو. غنخدم اون غرون شارج كيف تعرفوا ميم اون سيش نخدمو ثقيل، دونك غادي نعطيه وقتو. غناخد 45 سكوند 45 ثانيه بين كل سيري ودقيقه ونص بين كل اكسرسيس. غنمشيو على الاكسرسيس الاول دابا. Kiss me now, she said, I wanna feel something. Just break me down, she said, I don't wanna play games. She said she's finally alive when she starts losing control. Yeah.
Sit still for a minute, play with my limits, drink till we're sinning. Baby, I'm ready to go. Sit, shake that ass like you want it, girl. Down low, front it, girl. I just wanna smack it all around like I own it, girl. Sit, shake that ass like you want it, girl. Down low, front it, girl. I just wanna smack it all around like I own it, girl. Bon, la séance ما دازتش فريمون كيف كنت باغي ما با اسي دينيرجي ماشي مشكل عارف راسك بون تكون ما كاينش ناقصه تا موان دينيرجي حاول ندير اون بون سيونس 4 اكزرسيس وتزيد سولفي تاع في الاخر هي 5 اكزرسيس افيك لي زادو اللي بداو في الاول ديال كدي بون نايك غوز هاك اي مون شيكر فوالا دونك اون بوس ورك 45 غرام ولا 50 غرام عندي كاريمون فيو كونسيش نطلع شويه البروتين عندي 50 غرام ديال البروتين مع جلوتامين ومع كرياتين دونك دابا خصني ندخل ندوش ومن بعد غادي نعاود ريفو مع عثمان عثمان فين ولدي دابا قول لي غنمشيو طومايس هذا ويلي ويلي غيضربني البلد عندنا واحد نص ساعه ديال الطريق نمشيو عندنا متي شوتينغ لايف ستايل درت مع سميتو دابا ناجي قال لي غنتلاقاو تما All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets. Onto my feet, another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay. معنا الدكتور ناجي اون ديريكت لايف مباشرة معكم شنو الكاميرا؟ هذه اللي عندك هذا الفلوق ولكن ملي غنصورك انا فاش لا نحط لا غادي تصورني ولا تنفلوغي شي بلاصه نحطها شي بلاصه دونك مباشره معكم جينا لطماريس غنديروا واحد امتي شوتينغ لاينز اتليتيكس نوفيل كوليكسيون بغيتو لي ديال السيت فينا هو هنا تحت وحنا غنتعطلوا غادي يطيح الظلام ويبقى عندنا فين نخدموا يلا نتكونسونطراو شويه شي كيشوشي شي كيضرب في لاكولاسيون بون هادو سيروا شوفوا ماجي هو غيعطيكم الغوصات انا خديتهم من عنده انت اش تنقول لهم بلا ما انا انت قلت لهم اشنو جاب لينا بو ماجيك بانكيكس لا شنو بانكيكس هادو سميتهم مافين جوبونس مافين بروتيني انا هزيت معايا الغوبا ديالي غادي ناخدو دابا نيت عندي هنا الدجاج اوضو بو ماجيك بو ماجيك شوفوا كشاو الله يعاون نديرو شي خريجه نديرو شي تشيت صافي نديرو شي سبور بلازا شي اونطرينمون بعد نتشينمون نحرقو لي كالوري من بعد نعاودو نرجعو صافي بون تهلا لي فراسك يلا تهلا وداك ملي كنت دابا مع الدارينيت كنا دوينا على واحد لو سوجي اللي دويت معاهم هما وتانتوما لا بلوبار كيسولوني عليه واللي بغيت نوضح معكم باش نتوما تفهموا شنو كاين تعرفوا شنو كاين منين تنحط اون ستوري فيها لي بروتين كيقولوا لي علاش عندك ديماتايز عندك سيتاك عندك يو اب سلابس عندك ريفلكس عندك بزاف لي مارك علاش ماشي راك مركز على مارك وحده دابا كيف عارفين شحال من واحد دابا ولا كيتسبونسوريزا بلي مارك ديال البروتين ما نقولش لكم لو نومبر ديال لي دوموند اللي كيوصلوك اللي ما كاينش شي ماركه ديال لي بروتين اللي ما سيطاتش ليا ولا ما عيطاتش ليا لي ديستريبيوتور تاعهم لي ديستريبيوتور راكم عارفين كلشي اتصل بيا درست هادشي كامل شفت لي ما نقولش لكم كاينين دي مارك اللي تنموت عليهم وعندي لا بروبوزيسيون ديالهم وغير ملي فكرت مزيان قلت لا سي انا دابا ما باغيش ديجا دو 1 اي دو كيف عارفين اول واحد مع من بديت مع مي بروتين ماروك داكور سي الواحد من يلاه تتكون تبدا داكور كيجي كيوقف معاك دونك علاش غتخليه وغتمشي عند واحد اللي ما كاش مسوق لك اللي تبدا كيبان فيك شويه ديال الضوء عاد كيجي عندك فيك تي من الاول فهمتي انا سي اكزاكتومون لا ميم شوز كيف داير مع لاينز تنموت عليها اي لاينز ما كاينش شي واحد غادي يقول لي خرج من لاينز داكور سي الناس مع متى تبدا سي هما اللي كيعطيوك كلشي دونك تردوا ليهم كوم سا سي انا سي مي فالور مي برينسيپ انا كبرت بحال هكا شي واحد اللي كيدير معاك غير الخير ما تدير معاه غير الخير ما غاديش تجي او بو دو كيلكو زاني وتنسى الخير اللي دار معاك والمهم انا الفكره اللي عندي هي هذه تنبقى مع الناس اللي كيوقفوا معايا من الاول
D'accord, بلاتي واحد شويه ونجاوبكم. واش غنقول لكم en parlant de Sanit, je viens de recevoir un message دابا كاين بون ما نقدرش نقول لكم لا مارك غادي معروفه بزاف تتبدا باموس شي حاجه. المهم نورمالمون دابا قالوا لي رونديفو غدا مي بون ما سي با داك ماشي هادشي اللي بغيت. ماشي هادشي اللي بغيت. ما تندويش على مارك، تندوي على انا خدام مع شي ناس وغنبقى مع دوك الناس باسكو يعزيزي بزاف ومع من بديت. دونك فوالا غير بور فو ريبوندر لا كيسيون ديالكم علاش ما تنركزش على مارك وحده. بغيت نبقى انديبوندون، بغيت ناخذ اللي بغيت من الماركه اللي بغيت، ما بقيتش نركز على ماركه وحده. كاين ماركه وحده عندها لاوي زوينه، كاين ماركه وحده عندها بي سي زوينه. اون بليس دابا سي بحال واحد البوز ديال كلشي دابا كيسمع لي سبونسور ديال لي بروتين، كلشي كيفرح انا اجي نسيني دابا. كالمي طوا صاحبي، هادشي راه فيه تقولي بزاف. الكونطرا قرا مزيان قبل ما تسيني شي حاجه، راه تنقولها لك قرا مزيان باسكو الناس اللي تو بروبوز كونطرا ما عمرهم ما كيبروبوز لك ان كونطرا في مصلحتك انت، كيبروبوز لك كونطرا في مصلحته هو ما عمرو ما غيضيع. دونك انت ركز قبل ما تسيني ان كونطرا. القوالب راه كاينين والشفره راهم كتار. دونك فوالا ما بغيتش نسيني مع حتى واحد دابا اي جو سوي تري بيان كوم سا. فوالا دونك انا جاوبت على هذا السؤال هذا. فوالا دونك اليوم لي كالوري اون بريلي با مال. انا غادي على البروغرام غادي مزيان اي بيانتو غادي نعطيكم لو روندو ديال لا سيت. شوفوا فين وصل الريزولتا. سا مارش. دونك اون افي ان بتي شوت. بغيتو لو لين دو سيت هنا لتحت، لاينز اتليتيكس نوفيل كوليكسيون. تابونا، بارطاج الفيديو اللي عجباتك، ان بتي بوز بلو كيف ديما بور لو سوتيان. عزيز عليكم بنجي وبينوا لي ان بو دو سوتيان، laissez un commentaire qui fait plaisir ou un petit pouce bleu. Sur ce, je vous dis à très bientôt, Inch'Allah, pour un nouvel épisode.